أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور. لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم. بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. للكافرين من عذاب شديد. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون
ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام صدق